بقى فيكم يا عبد الرؤوف. هاد الطفل ياك راك تردوه طفل، السيد 20 سنة رديتوه طفل، ما بقاش فيكم هذاك اللي تيريتو فيهم الرصاص في السعيديه، جاي من فرنسا يحوس مسكين، كان يحوس في Cap d'Olon كدا، تغلط في الطريق في ال jet-ski فات شوية تيري فيه الرصاص، قبضوا دخلوا للحبس، ضرب شهر كدا. هذا راه في مؤسسات، هذا درك هادو راهم قابضينو، راه في مؤسسة ياكل ويشرب ومهليين فيه، راه محمي عاد. ما هذاك تيريت فيهم الرصاص مساكين، وخليتو ولادهم صغار يتامى، ولادهم صغار عادي يلاه بادين حياتهم مساكين، يتمتوهم. بقاش فيكم هادوك، بقاش فيكم هذاك اللي مساكين كانوا في البحر في طنجة والاخر ولعابة تاع كورة مساكين، غرق مسكين داتو الاخر جا عندكم، بقيتو 6 شهور 7 باش عاد تسلم الجثة ديالو، 6 شهور 7. بقاش فيكم هذاك، ما بقاش فيكم هادوك الدراري اللي شحال من واحد كان دخل للجزائر مسكين وتقبض وتحبس ظلم ما داير والو، دخل تمايا وتحبس ولا بغى يحرق ولا وعطيتو عامين وثلاثة، وكاين بزاف. علاش ما تعطيه شهر، عطية procès، السيد عارفو بانه جا بغى يحرق صافي، كان غادي لاوروبا وغادي وساطة ديالكم، وكانوا مع دوك الوساطة اللي عندكم تمايا وقبضتوهم في دار وفي الاخر باينين. هذا ماشي جاي يبيع لك القرقوبي ولا الحشيش ولا هادو، ما بقاوش فيكم اللي ولادهم مساكين بغاو يدوروا على حياة جديدة وراهم في 10 سنين في 5 سنين ما بانوش ولا عام، بزاف عدد كثير. هادو ما بقاوش فيكم، بقى فيكم واحد يقطع الفلوس خصو يتعاقب، واحد بال في ال terrain، كاين شي واحد يدير pipi في ال terrain. في اي دولة في العالم غادي تعاقبوا، غادي تدخلوا للسجن، واي واحد قطع فلوس غادي يدخل للسجن في اي دولة في العالم، normal. تراك في بلد المؤسسات والديمقراطية ستحاسب بالقانون.